وعليه عرف
لا تعتذروا اليوم
ونجني من فرعون
يا أيها المزمل قم
الله عليه وسلم: إن الناس نلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. وقل للمشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. وقل المشرق والمغرب
Oh!